حياكم رويال تولز. نقدم لكم ماكينة الغسيل بالضغط العالي من توتال بقوة 1400 واط وضغط 130 بار لتنظيف فعال وقوي. تدفق ماء يصل إلى 5.5 لتر في الدقيقة، وتعمل بجهد 230 فولت، مثالية للسيارات، الأرضيات والجدران. تتحمل حرارة مياه حتى 40 درجة مئوية، وتزن فقط 6 كيلوغرامات. تصميم خفيف وسهل النقل، أداء قوي، ونظافة مضمونة في كل استخدام. جاهز تطلبه؟ زورنا على رويال تولز أو تواصل معنا على الواتساب أو الإنستغرام.